يا جماعه مولدكم مبروك وكل عام وانتم حيين بخير وسنين دايمه. اللي يحتفل بالوين ان شاء الله الوين ومبروك، اللي يحتفل باعياد اخرى ان شاء الله اعيادكم الاخرى مبروكين. انا اللي خصني هو مولد، ضربت لها العصيده للي ما عادش نجم نتنفس، سينو امورنا كلها مريقله. علاش نحكي بشويه؟ على خاطر قلتوا لي فما ايكو، والمديره الصوتيه بتاعي قالت لي باش تنقص الايكو يا تمشي تشري لي دويت خشان يا تولي تحكي بشويه. وفكره انا مش باش نشري لي دويت خشان، باش نولي نحكي بشويه باش ما تسمعوش الايكو. اما ما نجمش تخرج من سيطرتي الامور نولي نحكي بالقوي. يا سيدي ريتوني كيفاش مبلحته، سموكي ايز، نيود، على ايلايتر، على بلوش. هذا هو المنيو دو جور. تو باش نوريكم كيفاش تعملوه ايتاب باغ ايتاب، اما ما نوريكم حتى شيء كان ما تعملوش ابونمون على انستغرام فيسبوك يوتيوب، وخاصه هاك اليوتيوب بلحوحي خارج وتعبي وعرقي 5000 انبوبه تشعل في عينيا جهرتوني، دونك اضعف الايمان تشكروني. الوغ ليتاب الاولانيه البرايمر هذا تري سامباتيك من فارماسي اسمه كاميرا ريدي، حسيتو تابع المود هذا تاع كاميرا ريدي. لازم نحكي بشويه على الايكو. دونك من الخاصيات نتاعو اللي هو يهيدرات لا بو، يفلوت لي امبيرفكسيون ولي بور، ويخليك تبدا البو نتاعك ريدي للي باش نعملوه فيها. المره هذه مانيش باش نعمل فون دو تان ونخدم لو تان وبعديك نعمل العينين، على خاطر باش تشوفوا منظر في حياتكم ما ريتوهش. لكحل يبلحط ويجلحط ويجلوط حاجه لطف. فلذا باش نعمل العينين في عقلي ومن بعد نخدمو لو تان. انا توي اكتشفت اليدين سكوتشو بالفاس اما باش نحطو كمان. دونك باش تجي لهنا ونلصقو السكوتش هذايا بلا منظر. Je vais venir hydrater البارتي هذايا بالكدا بالكدا بالكدا. دونك هاتو ناخذ شويه من البيبي كريم تاعي. علاش باش نقوم بها العمليه هذه؟ باش المكياج يدور ولي كولور يبداو تري بيان بيغمونتي. فاش لا الحكايه بدلت سكوتش خاطر الاخر ما يصلح شيء. عملنا اون باز هيدراتونت وتو باش نرجعوا لا كولور هذايا من الباليت هذه نتاع هدى بيوتي. سيت كولور سي اون كولور نوتر ما فيها حتى شيء هذا. الوغ نبدا على بركه الله. توا نجيو نختاروا اون كولور باش نعملوا بها العلاقه مع الكحل. On est bien d'accord que ça va être un smoky noir. اما يا حبذا un noir qui vire vers quelque chose, pas forcément un noir, un gris, un marron, un bronze اللي نحبوه احنا. فلذا نبقاو الفوشه اذا كان خلاتها لنا قميره بطبيعه الحال، على خاطر مشكل حياتها الفوش في الدار. باهي شنو نجمو نعملو يا فطومه يا تحفونه؟ cette palette gauche on va prendre cette couleur. نجيو نحطوها هكا. دونك توا عملت جهزت الداله، صبيت الداله، عملت طرف لون اخر يحجزه من الفوق. قعدت لي كان توا باش نبدا نخدم السموكي تاعي اللي هو ساهل ماهي صدقوني ما فيه حتى شيء. باش ناخذ ان كريون نوار هاكا نبري اموره مريقله. باش نجي لهنا ديجا انا حاطه الكريون تاعي، اما يا حبذا نشد شويه عيني منه بلحط كيما تحب كله باش يتغطى. اي جو بروندر ان نوار كو جو في شوازير. عندي هذا اما يتفتفت دونك هو دو لا مارك كيكو. وين نسافر ولا نسمع عبد مسافر ناخذ منه، عندهم دي كولور محليهم محليهم محليهم. باهي اي جو في فينير ميتر لا كولور. توا اللون الكحل هذايا باش نجي نحطو على العين الكلها، وعلى قد ما نغمق على قد ما باهي إليا اوكان بروبليم، ما عندنا حتى ليميت، على خاطر الخدمه الكل باش نزينوها من بعديك لهنا كي باش ننفو هذايا الكل. قد ما باش توصل تفتفت وباش تبلحت روحك ما فما حتى مشكله، الكل بعديك باش يتصلح. ما تخافوش ما تخافوش، كل شيء باش ينضاف هذايا الكل. اما لازم نعمل بوز عصيده الله غالب. باش نحكي لكم على العصيده،
باش نعمل لكم نحكي لكم على القضيه الحره اللي هي انا بطبيعه الحال 5 سنين عرس ولا نهار طيبتها عصيده كي تكون حتى عصيده بيضاء. السنه ضربني الكونفينمون والكورونا ورجعت نتذوق، قلت ما بدهاش لازمني جو دوا فيتي سا، وعملت عصيده زقوقو. شوف هو راك يقول عملت راهو برشا، انا مش عملت اون كولابوراسيون مش مع ماركه، مع امي. خديتك الزقوقو بدات تفسر لي ان توكا الحمد لله عملته انا وهي، خاطر كان جيت انا وحدي راني صبيتها في كسكيس، نحيت هذاك اللي قالت لي عليه، خاطر قالت لي لازمك تصفي زقوقو وتبدا طيب. طلعت المرة صفيته 4 مرات، مرة بكسكة صفية ومرة بغربال ومرة بغربال واحد اخر وبعديك بفولارة حرير. معناها انا ذاك كل باش نعملو وحدي ونطلعو لوحدي وانا عمري مريتها العصيدة طيب. انا المرات الوحيدين اللي حضرت فيهم في العصيدة في دارنا نمشي نمسح حرف الصحافي، شنو دخلني انا في الذي الكل. به نرجعو للمكياج توا دخلنا بعضنا شوي. به توا باش نبداو ننظفو، ما قعدش حتى شيء، باش نجيو نسقلو هاك البارتي الفوقانية وبعد نحيو السكوتش ونخرجو نقتلو محلانا. ناخذوا هاك البانسو هذايا نتاع قبيليكا لا ميم كولور دو توتالور اللي بدينا بها حضرنا الداله نتاع قبيله. فوالا ça commence à prendre forme. دونك توا قعدنا دخلاني نظفوه شوي، ماهوش نظيف وماهوش مستوي. نجم نقولكم انه سموكي ايز وفاء، ما كنتش باش تصدقوني على خاطر وجهي مرغد هذايا، اما هو وفاء. اي 1 2 3 تارارارا حيت وين اللانجي توا باش نجيو. شوك البقى ولا جميل خليك نجيو توا ونبداو ننظفو. ما عندكمش فكره قد جاوني مساجات من عند الماكيور بروفيسيونيل علموني برشا حاجات يعطيهم الصحه. تعرفوا جاي يربح جاي صابو بربيحه، جيت باش نفسر فازات نعرف نعملهم. اما حاليا راني عمري ما قلت لي انا ماكيور بروفيسيونيل. انا جو بونس كو جو مو ديبروي با مال مع وجهي، خاطر جو نسي با فير لا ميم شوز للعباد. راهو اما حاجه مهمه اللي انا نعرف وجهي بالكدا، اما للعباد ما ننجحش بالكدا. قلتوا لي ورينا كيفاش تعمل، راني وريتكم كيفاش نعمل بكل مصداقيه زاده وبكل طبالحيتيه. هاكم تراو فيني فيا حالتي كيفاش تكرب. فيكو نحينا قبيليكا بلانجيت اكل برايمر اللي عملناه، باش نعاود نكته هذه نكته وفايته في البرايمر. الفيانه ساعه مشكله. باش نعاودو نكته برايمر لهنا. وبربي ان بوتيت رومارك، تفقدوا يديكم، ما تصوروش قدام من مره كل شيء يفسد على خاطر لكحه اللي يبلحط يشوه، وننسى باش نمسح يدايا ووجهي كله يولي اكحل وحالتي حليله، ونبدا مزروبه باش نخرج، وعمر يبدا يعيط ويقول لي احنا حياتنا الكل نخلطوا اخر عباد ربي، وانا نبدا نخرنن ونقولوا هاني باش نخرج ونحكي لكمش فوضى عارمه. به دونك ليتاب سويفونت مون فون دو تان اللي هو ماك، الريفيرونس نتاعو NC16. نورمالمون باش يرجع توا يجي مع التانت نتاعي، على خاطر مش كيما في اخر الصيف كونت برونزي وجهي لون وبدني لون، بديت نرجع اتاقلم ونكمل. عملت لها 3 حمامات فريمون، خرجت الجلد الميت الكل حك لوجيكمون رجعت اوني كولور فورم هذوك الكل. دونك سي سو فون دو تان لا كوفرانس امبيكابل. شنو اخر il n'est pas un fond de teint avec une petite touche d'hydratation. Non, ماهوش hydratant. Donc نعملوا له une base hydratante تحته 139 دينار. شريته من عند ماك، لا بوتيك ماك اللي في المرسى. إذا كان un conseil que vous voulez investir vraiment في حاجة، investissez في الانتي اللي معاه. Alors je vais l'appliquer grâce à ce pinceau. بوجوا ليا ابداع على البانسو هذا بالحق يفطق. شلت منه زوز، ما واحد مازلت مخبيته توا ولا استعملته. دونك نشدو هاك البانسو هذا فريمون كي نخدم بيه
نحس روحي الإيبونج جوست غوتوش تالمون إلي امبيكابل. دونك نعملو ضربة هوني ضربة هوني ضربة هوني ضربات لهنا. عملت برشا في جبيني، منساوش نراقبونا رقيبة. منعرفش كل مرة نتربش بحاجة بيزارة. جو سوي بيزار مع الماك هذايا. il faut aller très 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 vite. راهو يشيح en un clin d'œil يشيح بالحق وتولي الخدمة نتاعو très difficile. دونك شقو دقو. هاي نبداو توا بالإيبونج العزيزة الغالية هذي et on tapote. ليالي الأنس في النار سمها والجنة عيون القلب تتمنى تيرارم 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 رم رم رم. سي بون اوفيسيالمون في قعدنا روتوش حكايه فارغه. يا سيدي يا بومبوك نبداو. Première chose, on va venir travailler اللوطة نتاعين الكل. الفوق ما عادش باش نلبسوه بتاتا، باش نجيو نعملو هكا لو فامو كونسيلر اللي قلت لكم عليه. دونك سي سيت باليت هين ولا اللي هي نتاع الكونتورينغ، فيها لا تروازيام كولور اللي هي نتاع الكونسيلر. نجيو لهنا ونبداو كونسيليريو. نجيو لك الكونسيلر المحنوط ونحطوه لهنا، نخدموه بالكدا، نعملو مثلث. هاي نقراو شويه جيومتري ساشون كو ما كانتش من الماتيريال المفضله نتاعي الجيومتري، مش مشكل. دونك توا اون فا فينير فيكسي اي ماتيفيي اللي عملناه هذا الكل افيك سيت بودر ليبر نتاع كاتريس. ليبونج هذه والا لو باسو هذا زوز اللي تحبوا فيهم نحطوه ونعملو تحت البارتي هذه اللي احنا عملنا لها الكونسيلر باش تولي مات. وحاجه اخرى ابار لو فات اللي هي سافيكس بترجعوا مات، اهم حاجه انه اذا كان يهبطوا دي معناتها فاغا بوبيير ولا دي ريزيدو اللوطه يوليو فاسيلمون يتنحاو، خاطر البلاصه ولات ياسر حريريه وناعمه. Très bien. توا نبداو في العين اللوطانية. Grâce à ce crayon gauche وودي ايلاينر باش نجي نكحل عيني كيما بكري. ماماتي تقالي باش نعمل مرود كحل ولا مرود ولا نعرف شسمه، انا باش نعمل مرود كحل توا زاد من داخل. وشويه من برا زاده. Et pour fixer هذايا on va le faire avec le fard à paupières et ce pinceau. باش ناخذوا la couleur de tout à l'heure اللي عملنا بها الراكور من الفوق اللي هي هذايا نتاع الباليت هذه باش نحاولوا نستعملوها. الباليت هذه فيها دو كولور نتاع حواجب وفيها اون كريم هذه ماهيش نتاع حواجب. نجيو بالبانسو اللي في وسط الباليت ونعملو شويه هكا باش نطلعو شويه الغوغار، باش نعملو كادر من اللوطه وكادر من الفوق للحواجب. ومن بعد كي نجيو باش نمليو الفراغات ما نمليوهمش هكا، نمليوهم اون ديريكت قاعدين نصوروا في سيلاسي بالكعبه نصوروا فيهم بشويه بشويه في البلايص الفارغين. سهله ياسر العمليه. دونك نبداو. الوغ غنعملو لا ليست نتاعنا. عينين دون، حواجب دون، تان دون. شنو اخر مازالولنا تراو نعملو شويه كونتورينغ باش نجيبو شويه كولور وشويه دفء وحنان الى هذا الوجه بنفس لا باليت دو توتالور. دونك ماهوش كونتورينغ تري سوفيستيكي مي فريمون ان تروك تري سامبل افيك سو بانسو دو كونتورينغ. نصغرو شويه في الجبين
ما عندنا مزال. تو نجيو نحطو من التيراكوتا هذه un mélange des 4 couleurs. يضحك للدنيا تضحك لك. وتوا باش نجرب معاكم حاجه جينيرالمون ما ننجحش فيها، ان شاء الله ربي يوفقني المره هذه. ما عنديش فكره اللي هما لي فوسيل. عندي دي فوسيل هذوما مانيتيك، خديتهم من سيت انترنت. ان فيت سي اون باج فيسبوك، واحد يجيب في حاجات من فرنسا ويبيعهم في تونس. نشري منه في برشا حاجات، مثلا خديت من عنده سبيدريات قبل، ناخذ من عنده حوايج، عنده حاجات تري انتريسونت. وانا عندي برشا نشوف في برشا دي انفلونسوز نتابع فيهم على انستغرام من فرنسا يعملوا في دي بوبليسيتي دي فوسيل مانيتيك بذكير. عجبتني الفازه على الاخر كريت وهو حطهم، قلت هذا خاطر ان فيت هذا الكل وقتاش بدا؟ وقت اللي انا شتيت نركب دي فوسيل ولقيت روحي فاشله فشل ذريع. نشري اكل فوسيل عاديين من بارفيومري ولا من ميزون دو كوافور، تلقى الكل في شعري، نبدا هوني نفاهوني، الكل في حوايجي، المكياج يتبلحت، شوافري تلصق وتسكر وعيني ما عادش يحبوا يتحلوا. وقت اللي اكتشفت ايست اللي انا فاشله فشل ذريع في المكياج وبلو بريسيزمون في الكول نتاع الفوسيل، ايست كي طلعت الاكتشاف نتاع المانيتيك قلت هذا هو اللي باش يحل حياتي وباش يحل لي مشاكل حياتي، وباش نولي كي نشتري فوسيل كي انديدي نعملها. يا اخي حتى هذا طلعت فاشله فيه، حسيتو ملي شريتهم استعملتهم مره. الوغ الميكانيزم كيفاه؟ ثاني هما هكا فوالا، يعطيك 4 شفرات، واحده من الفوق واحده من اللوطه، واحده من الفوق واحده من اللوطه. دونك مع بعضنا اون كروز لي دوا، ان شاء الله يا ربي نجموا نركبوهم. تبدا الرحله توا نتاع البحث. استنيني بقت العملية بالفشل. بلان بي ماسكارا. اوكا ناخذ الماسكارا متاعي بومباستيك فيري فانتاستيك. ريتو مخلفات الفوسيل نقدر عملي في عيني. شعر عطيها فوالا البومباستيك فيري فانتاستيك، ونعملوه من الفوق ومن اللوطه. سي بارتي. شوي فراتي الشه يهبل. قالوا فوسيل، انا الغالطه عطيتهم فرصه اخرى في حياتي. باتريمون جينيتيك يعمل الكيف. مقعد لنا توا كان الحميم قالت قمر. توا باش ناخذوا لو كريون هذا قعمورة ما تبقى من الكريون هذا اللي هو نيميرو 203 دو فارمازي، يثبت على عاملو بي بالضبط. عنده يظهر لي 4 سنين. مي جادور لا كولور، بالرسمي نموت عليها الكولور هذا. ودايوغ ديما تسالوني عليها في انستغرام، تقولوا لي شنو هي الكولور. راهو نعملو هو ونخلطو باي لون اخر تالمون لا كولور اي مانيفيك vous allez voir. دونك نشد توا نعمل كونتور نتاع فمي. تادا مي جادور سي كولور. باهي يا سيدي اخترت الروج ليفر هذا، وعنده قصه الروج ليفر هذايا لو روج فيلفيت ذو ليبستيك، اللي يقولك ذو ليبستيك سي ليبستيك اون بيرسون نيميرو 1. هذا مشيت باش نشريه كي لخلق ربي الكل، دخلت لي بارفيومري ندور نفركس في روج ليفر. انا وقفت بحذا الفوندوز وهي قالت لي عندنا اون غام ياسر محليها مات اما ايدغاتونت ومزيانه وندري شنو، وهذيا لا كولور. سكتت هكا قالت لي هذه لا كولور اللي تستعمل فيها نادين سيبنجين. ما فهمتش هل هي تعرف اللي انا نحب نادين سيبنجين، واللي هي تنجم تبيع لي اي لوحه ولا خرمه في الشارع على اساس نادين سيبنجين تستعملها، والا هكاكا سي ان بو غازار.
ان توكا هي مازالت ما كملتش جمله نادين نسيب نجيب وانا هزيت قلت لها هذا ما هو، قالت لي اي اوكي باش نوريك قد نحبها تكبر قلبي. دونك هذا هو روج لافر ندو حبيبه قلبي. نزيدوه نكتة اون توش دو روز غراس ا سو. هو تفسخ كيفاش باش نفسر لكم سو شكون ليبستيك اللي نعرفوا اللي هو ار ديكو. هذا النمرو اللي قعد منه نقرا في نمرو 5 ونمرو 3 ولا 8، والله ما نعرفش شكون. اما تفسخ طول المره الجايه نعود كي ناخذهم نخلي لهم تيكيتهم. دونك نقص في الكونتيتي او ماكسيموم خاطر je vais juste donner une petite touche de rose pour rappeler هاك الفوقاني اللي عملناه. بالنسبه للهايلايتر جو شوازي 7 باليت دو فارمازي 3 en 1 فيها 2 بلوش et un highlighter. je vais prendre l'highlighter. وبالنسبه للهايلايتر جينيرالمون راهو كان تراو يلمع برشا سي ا كوز دو لا لوميير، على خاطر ما تنساوش راني نصور في الدار. خاطر المره اللي فاتت في اخر فيديو نتاع المكياج قلتولي خشمك ياسر خشمك ياسر راهو تشيشه اما يظهر برشا ا كوز دو لا لوميير. اما هو المره هذه باش نعمل نكته باش تظهر برشا. هاي نعملو ديما الابتسامه. هاي هاو الخشم يا سيدي. ها 1 2 وترايف هنا. ها زيدوا قولوا لي برشا. سايب لكم عند شعري توا. هاو كملنا ريتو ساهل ماهل. نجموا تعملوه حتى من غير سكوتش. انا عملت سكوتش باش نوريكم الفازه هذه، خاطر كان تعملوا بلاش سكوتش اون فوا تبل حتى كتب الحيله نتاع قبيليك تمسح باللانجات وتحده شمالا وجنوبا امورك مريقله. هذايا لجميع سهراتكم الشتويه، لجميع رأس الاعياد الميلاديه، نقصد بها راس العام السوري، لجميع افراحكم واعراسكم. هذا تبدلوا الاكل الفوقاني نتاعو كاين فريمون ماشيه المدير شركه النعناع تزيدوا ترايف بايت. هز يديك من الطبقله تحرق برشا. تيك تاك حط في الساك. اي توا مش ببلاش هذا الكل. لي ريزو سوسيو انستغرام فيسبوك يوتيوب، سابوني لا بوتيت كلوشيت، وان شاء الله ربي سمعنا على بعضنا علم الخير. ومولدكم مبروك. شوفوا تيتو كان مش خليت فيها صفة العصيدة قعدت كان شويه اكهو حاجه اخرى ما ناكلهاش بالكريمه. دونك